السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنحاول ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا الكور اللي بديناه في الجرافيك. درنا كور سيلندريك جرافيك، دونك دابا غنديروه بار كالكي. وخدينا ان اكزومبل من الباك، من الامتحان الوطني ديال 2018 باك برو فيلير كونستركسيون ميتاليك. كنا من قبل خدمنا في واحد الفيديو على سيرفاس كومبوزي روبير 14. دونك دابا حنا غنحاول نديرو هاد الكود هذا. ربما يقدر في امتحان، في شي امتحان وطني من بعد يقدر يديروا لنا كود سيلندريك، ولا يقدروا يديروا لنا كون دروه اللي هو ان شاء الله غنديروا الكالكيل ديالو ونديروا الطاسه ديالو جرافيك. وكنا درنا كون اوبليك. دونك هذا كود سيلندريك غناخذوا هاد ليكزومبل اللي عندنا هنايا بهاد لي بهذا الرايون هذا اكسيال ديالو اللي عنده 256. دونك انا درت واحد حطيته هنايا فوالا طراسيتو باش نحاول نخدم رابيد باش ما يمشيش الوقت، باش نحاول نشرح مزيان في الكالكيل. دونك عندنا ال هذا هو لو غايو اكسيال ال 250. لازم نحط 250 هنايا لان عندنا هنايا بلا بريد، ونادين واحد ديتاي ديال لابريد شوفوها هو فين هو. ها هو عاطي هنايا بريده ليبيسور ديالها هاهي 8 ملم، والصوداج دايرين 6 ملم. يعني يعني هذاك اللاكس اللي عندنا حنا من البريده اللاكس 256. دونك انا نحيد 6 ملم، غنحيد 6 ملم غتبقى عندي 250. 6 ملم بقات عندي 250. هذيك 6 ملم كيحيدوهم على قبل لاسيدير باش تجي ايطونش ويكون شاد مزيان. فوالا دونك انا هنا عندي الديامتر هو 200. فوالا هو الديامتر 200. عندي ال كتساوي 250. دونك ليبيسور 3 ملم، ها هي 3 ملم. دونك انا نخدم هنايا في الكالكيل ديالي ديامتر موين. داك تنخدم في ان بلاك ما مسنتريش، تنخدم بان جاباري بحال دابا هذا صغير 2000 داك ديامتر 200. دونك نخدم بان جاباري، يعني ان جاباري واحد كيتصايب من البابي كارطون يكون شويه ليبيسور ديالو 1 ملم. دونك انا كنخدم هاد الديامتر هذا اكستيريور، هذا ديامتر اكستيريور نخدم به هو بلا ما نقص لي بيسور ونقول ديامتر موين. نخدم بهذا ديريكسيون انا نخدم بان جاباري. دونك انا عندي هنايا لونغل 90 هاي 90 فوالا 90. عندي هنايا شحال من انيمو؟ عندي 1 2 3 4 5 6 كما درنا في الجرافيك 6. دونك انا ملي تكون عندي لونغل كود اونغل كود 90 دوغري، وعندي هادو معطيات خصني ديما يكونوا عندي. شوفوا ديما المعطيات ناخذهم نديرهم مقيدة. وعندي لي زيليمون لي إليمون 6 ديال زيليمون. وعندي لو ديامتر هو 200. دونك الرايون 100. عندي لو ديامتر الرايون ديال التيوب هو 100. فوالا دونك غندير نومبر جينيراتريس نومبر كامل تغيس هو 12. نقدر ندير انايا 24 بحال نقدر ندير 24، نقدر ندير 48، نقدر ندير 36 على حساب لو ديامتر اللي عندي. انا نقدر نخدم هنا ب 24 ماشي مشكل. نديرو 24 مابقاوش حاطين 12. فوالا نديرو 24 جينيراتيف. اش ملي 24 جينيراتيف ندير دابا هنا كندير راسون ديال لي زونغل، يعني 360 ديال لي زونغل ديال الدائره. فوالا 360 ديفيزي بار 24 شحال عندي؟ عطيني 360 ديفيزي بار 24 تعطيني 15. تعطيني 15. يعني هاد لونغول هادي شحال؟ هاد لونغول هادي شحال؟ كتساوي 15.
ماشي 15 هادي 15. وهنا عندي الكود سيلندريك عنده 90 دوغري. عندي 6 ديال لي زيليمون. انا باغي هاد لونطو شحال كتساوي؟ كنشد 90 كنقسمها على 6 ديال لي زيليمون، دونك هي 15. هي كتساوي 15. فوالا هادي غنعطيوها الفا، وهادي دلتا تيتا ماشي تيتا. هذه هي الدائرة فين هي، يعني هذه هي اللي كتكون هنا. فوالا زيرو، هاد التيتا هادي كتكون بدا من 0 1 0 وتم غادي بحال دابا 0 15 درنا 15 وكتم غادي 30. وفاش كنجي كندير جي شنو هي كندير بعدا جي جي 2 جي تا هو كتم غادي. لونغول شنو هادي كنضرب بالزيرو اونغل بحال دابا ندير هنا اونغل 0 دوغري 0 دوغري. هنا غندير 15، هنا غندير 30، هنا غندير 45. كنزيد ب 15 هنا 60، هنا 75، هنا 90، هنا 105، هنا 120 135 135 150 165 180. صافي خصنا نحدد 180. فوالا لا ميطود كتقول لك لا ميطود غنحاولوا حنا نديمونطريوها من الدائره هذه كيفاش درنا حنايا. هذا باش كيقول هذا ما كيفاش جابها حط علينا كواكو صافي حافظها ولا شي حاجه. لا خاص تعرف كيفاش جات ساهل باش تحفظها، ولكن حاجه كتحفظ تقدر تنساها. اما الحاجه اللي ديمونطريتيها لراسك وخدمتي عليها درتي عليها تماره كتبقى راسخه في الدين. دونك حنا قلنا لهم لي زونغول عندنا. دونك هادي كندوب هاد الجينيراتريس الاولى هي هادي فوالا هي هادي. هادي اش كتقول لك هنايا لو غايون فوا كوز ديال 0. لو غايون فوا كوز ديال 0. دونك هنا عندنا هادي. دونك هذا ان ناقص هاد المسافه اللي هنا كيعطينا هادي. فوالا كيعطيك هاد المسافه هادي اللي نقولها جي ان. وحنا خاصنا هادي، حنا لقينا هادي لقيناها. هذا ناقص هذا اللي هذا الرايو هذا اللي كنضربوه في كوس ديال هاد الطيطه هادي 0 لان 0 كوز 0 هو 1. دونك كيبقى الرايو كومبلي. دونك ال ناقص غايون كنضربوه في هادي. دونك انا باغي هادي وعندي هادي. اش كتقول لك؟ كتقول هاد المسافه هادي كضربها في الطونجو ديال الفا كتعطيك هاد المسافه هادي. نعاود. دونك انا عندي مسافه من هنا وانا بغيت هاد المسافه هادي. ساهل باش نقول لك سيدي هاد المسافه ناقص لو غايو كتعطيك هادي، وهادي كضربها في الطونجو ديال الفا كتعطيك هادي. ولكن هادي ملي غنجيو هاد البوا هادي كي غنديرو لها هادي ميمكنش ما عندناش. دونك تا عندك لونغول هنايا وهاد المسافه كتساوي هادي كتساوي لو غايون. فوالا لو غايون فوا كوس ديال الدائره هادي كيعطيك هذا عاد لقيتيه. ولكن هذا كنقص منه هادي كيعطيك هاد المسافه الثانيه اللي هنا.
دونك انا نطبق هنا ديال التطبيق. الجي اش كيقول لك؟ هاي الاول هادي ميثود خليها في راسك. ال هاد لاكس اكسيال ال ناقص هاك كدير ار ديال لو تيوب ار ديال لو تيوب فوا كوز ديال زيرو فوا شي كامل هذا كدير قوسنا فوا الطونجون ديال الفا. الفا هي عندنا تيلتا معروف، تيلتا كوز تيلتا معروف. غنديرو حنا نجربو دابا. لو غايو عندنا هو 100. كدير 100 كدير بعدا 250 فوالا ناقص نحلو قوس كنديرو 100 فوا كوس ديال زيرو قوس كيساوي فوا طونجون ديال 15 عطاتني 40. عطاتني 40 هنا. هذا شنو درت 200 عطاتني 40. تكون نطبق هنا في الجهة أخرى ماشي نخلي 40 هنا. ال هو شحال؟ هو 250 فوالا دير قوس ناقص ال شنو هو 100 لأن هادي الديامتر هنا هو 100. دونك هنا غايو بتي غايو يساوي ديامتر دو 100 ديفيزي بار 2 كيعطيني 100 فوالا. باش نمشي هادي ما بين هنا 100 فوا كوس ديال 15 فوا طونجون ديال 15. لأن الطونجون ما كتفاريش. الطونجون ديما هاد لونغل كتبقى هاد لونغل هادي هي الفا تيكالا 15. من جهة الالفا الفا هي 90 دوغري ديفيزي على 6 ديال لي زيرو عطاتني 15. هادي ما كتفارياش كتبقى هي كتبقى حسبة بها. في كيتفاري كيتفاريو دي زونغل ديال الدائرة. هاهي 15 30 45 والتمغالي بحال هادي راه ميطود باش نخدم هنايا. 15 شحال كتساوي هنا؟ اش كندير؟ كندير ثاني 250 باش تلقاو هنايا 250 ناقص 100 فوا كوس ديال 30 فوا طونجون ديال كنشوف شحال هنا ثاني. كندير 250 موان 100 فوا الكوس ديال 45 فوا الطونجون ديال 15 كتساوي كتم غادي 250 ناقص 100 فوا كوس ديال 60 نيف دوغري فوا الطونجون ديال 15 هنا 250 ناقص 100 فوا الكوس ديال 75 فوا طونجون ديال 15 هنا 250 موان 100 فوا الكوس ديال 90 دوغري فوا طونجون ديال 15 هنا 250 ناقص ديما ناقص فوا ديما هاد لاكس هاد الرايو اكسيال 100 فوا كوس ديال 105 فوا طونجون ديال 15. هادي كتبقى ستابل كتبقى دفارية على الرونغول ديال الدائرة. كندور بحال كندور ديك كندور عليهم غادي معاهم شويه شويه كنوصل 180 كنوصل النص لأن النص هو النص الآخر 250
moins 100 fois cos ديال 120 زد فوا طونجون ديال ألفا. لا طونج ديال 15 كنشوف شحال كنجي تاني هنايا نفس الطريقة 250 موان لوغايو 100 هو 100 فوا كوس 135 داكشي اللي خرج الخارجي خرج ليا هكا فوا الطونجون ديال 15. كنمشي تاني هنايا كندير 250 موان كدير لوغايو هنايا موان كدير القوس هنايا موان 100 فوا كوس 150. وبيان هاد الطريقة خدم بها جربها في عبار صغير ديال صافا كبير ماشي ما عنديش مشكل أنا. متأكد منه واه صا ساهل وسامبل. كتكون حاصل في شونتي ما عندكش لي مويان هاش معاك بيسي ديالك ولا شي حاجه ولا امبريمون ديالك باش امبريمي حيت كيكون ولا لوجيطاس كيخرج هادشي هذا. دونك انت ما عندكش هادشي باقي خاصك ديباني راسك الشونتي. مابقاش حقا ما عنديش بيسي ولا عندي بيس عندك ايرجون ما هاش معاك البيسي وهاز معاك التليفون على التليفون كاع وبغا دير بها. دونك تيوا بد كالكيلي بحال هكا بهاد الطريقه هادي التليفون هو اللي كالكيلي. ما عندكش لا ماشين ما عندكش تخدمها بالتليفون ديالك صافي. لا ماشين سيونتيفيك كتبدا خدام على راسك تسناش يجيبوا ليا حاجه خاصني بيسي لوجيطاس ما عنديش ولا هادي. دونك هادي الطريقه احسن تعرفها وغتنفعك بزاف الحوايج. دونك غنعاود نكالكيلي هادشي هذا درت انا حطيت على داكشي فوالا. غندير 250 موان 100 فوا كوس ديال 15 كوس ديال 15 فوا طونجون ديال 15 تاعو في هنا 41 مشيت تاني دونك غندير 250 موان 100 فوا كوس ديال 30 فوا طونجون ديال 15 تعطيني 43,7 تكون 43 ولا 43,5 ولا 0,7 ماشي مشكل بحال هكا. كنمشي تاني هنا كندير 250 موان 100 فوا كوس ديال 45 فوا طونجون ديال 15 تعطيني 48. هادشي يقدر في الامتحان ما يعطيكش خرج هادشي كامل. يقدر يقولك جبد لي جيناتيس 2 وهاد الجيناتيس بحال هادي جي 3 4 5 جي 7 جي 8 جي 9 جي 10 جي 11 30 35 60 75 90 520 120 8 فوالا. غدير 250 موان 100 فوا كوس ديال 60 إيكال فوا الطونجون ديال 15 تعطيني 51 ندير 58 53 58 ندوز عندي ديك 75 غندير 250 موان 100 فوا كوس ديال 75 فوا طونجون ديال 15
كتبت شي حاجة 250 ناقص 100 فوا كونس ديال 75 إيكال فوا طونجون ديال 15 فوا 60. مشيت هنا 90 وتم غادي فوالا غدير 250 موان 100 فوا كوس 90 فوا طونجون ديال 15 66. فيرغل قول 67 66 فيرغل 98. كنجي تاني هنايا كندير تاني 250 موان 50 موان 100 فوا كوس de 105 fois tangent de 15. Soixante treize virgule 92. هذا هذوك 74. أنا نمشي تاني غندير 250 moins 100 fois cos de 120 fois tangent de 15 égale 80. 80. شحال غادي مزيان سير. بغيت ندير معكم نطبق معكم لا ميثود كامله باش ملي طبقوها يخرج لكم نفس الريزلت ان شاء الله بحول الله. دونك غندير 250 moins 100 fois cos de 135 fois tangent de 15. 85,93 85 86. مشي ثاني غدير اسيدي غدير 250 فوا بلاتي ابارتو 250 moins 100 fois cos de 150 fois tangent de 15. 90. سي ماشي ثاني غندير سيدي ديما 250 موان وغندير 100 فوا الكوس ديال 165 وغندير فوا طونجون ديال 15 باش دير 92 93. غنمشي غندير تاني 250 moins 100 fois cos 180 fois tangent ديال 15 93 و 94. دونك نكمل في الجنراتريس بهاد الطريقه هادي. هيا 0 15 30 45 60. دابا دوك انا خدمت على 24 في الجنراتريس جاوني بزاف. كون خدمت على 12 غنخدم حدي اش غندير كون خدمت ب 12 غنخدم بها 0 30 60 90 120 150 180. دونك انا خدمت ب 24 يعني الدوبل ديالها ديال. دونك هذه هي لا فورميل. كدير ديما ال لوغايو هذا لوغايو اكسيال هذا ديما كدير لوغايو اكسيال فوالا صاوبين هنا مزيان. لوغايو اكسيال هذا ديما اش كدير لا ميثوديه هادي نكتبوها مزيان ال موان كنحل القوس كندير الرايون
ديال لو ديامتر ديال اليوتيوب، رايون ديال اليوتيوب فوا كوس ديال دلتا. اخوات كندير فوا طونجون ديال الفا. هاد الفا عرفنا من جات الفا هي نومبر إليمون على 90 باردون. الفا اش كتساوي؟ الفا كيساوي 90 دوغري، 90 دوغري على نومبر إليمون اللي هو 6. كان عندي نومبر إليمون على 4 غندير 4، غندير 4. انا عندي 6 غدير 6. دونك الفا كتساوي 90 على 6 كتعطيني 15. بالنسبه لهاد دلتا هادي، دلتا هي مجموع ديال الدائره على نومبر، مجموع زوايا الدائره على لي نومبر ديال لي جيناتريس. دونك دلتا كتساوي 360 على نومبر جيناتريس. دونك هادي الطريقه ديما هي. نحاول نوضح هاد السلو احمر الازرق لان الاحمر مبينش. ال غايو اكسير هو هذا من هنا موان ار فوا كوس ديال دلتا فوا طونجون ديال الفا. هذه كتبقى ستابل ما كتبدلش، لان هي عندنا دي داخل على اليمون واحد، وهاد اليمون واحد كنخدم بيه. راه وريتكم في الجرافيك كيفاش كنتيولي. هاد ديالتا كتبقى تفاريا على حساب لي ديفيزيون. درنا 12 كتخرج لك 0 30 60 90 120 150 180. درنا 24 كتخرج لك 0 15 30 45 60 75 90 وكتم غادي ثاني توصل 180. درتي اكثر. دونك انا فاش كنكبر لي جيناتريس كنكثر جيناتريس على حساب ديفلوبمون اللي عندي، على حساب ديفلوبمون اللي عندي. كان ديفلوبمون كبيره كنزيد لي جيناتريس كما قلنا. باش يكون عندي ما بين الجيناتريس خصنا ديباسي شي 60 تقريبا باش يكون عندي، ولا 40 باش يكون عندي لا بريسيزيون. كانت بيسه كبيره كنقدر نوصل 60 70. باش انا ديامتر طواميل ولا 2500 كنقدر ندير ما نديباسيش 80. كانت ديامتر ديال 1000 ولا 1500 ما كنخلي ما نفوتش 60 250. كان ديامتر ديال 400 500 ما كنديباسيش 30 40. دونك هذه هي الطريقه باش كنخدم. وهنايا ديما هنايا هاد لونغول ديال الفا اللي قلنا ديما كنجمع لي زيليمون. شحال عندي؟ كنشد 90 دوغري. هاد لونغول 90 دوغري كنقسم على لي زيليمون هي 90، كنقسم على لي زيليمون 1 2 3 4 5 6. كان عندي غير 4 ديال الزيليمون غنقسمها على 4، يعني 90 على 4 كتواش عطاتك. كانت عندي دونك 8 ديال لي زيليمون غنشد 90 نقسم على 8 ديال لي زيليمون. باغ اكزومبل شديت 90 هنايا وديفيزيتي على 8 عطاتك نشوف شحال عطينا. 90 ديفيزي بار 8 عطاتني 11 25، يعني 11 25، يعني 11 25. يعني هاد الالفا تكون هاد لونغول ديالنا غتكون الفا تكون 11 25. دونك هنا حنا اش كنديرو هنا؟ قد ما كثرنا لي زيليمون قد ما كيكونش لي اكسيدون في وسط التيب. يعني مثلا هاد البرودوي يجي هنايا، البرودوي اللي داخل في هاد لا كوندويت، سواء كان بوسيير ولا كانت ان برودوي شيمي ولا شي حاجه كيتمشيو يعني الا كان رايو قد ما كثر. انا علاش كنقول الا كثرنا لي زيليمون هاد لو غايو اللي تكون هنايا، هاد البياسه كتكون جايه بحال سينتري، يعني سينتري بحال ما كتكونش دايره بحال هكايا بحال هكا في هادي كوان. لان ملي يكون دي كوان بحال هكايا وبحال هكا كيكون هذاك نعطيك كمثال، يكون داك البرودوي جاي كيضرب في هذا القنت هذا كيبقى لاصق هنايا. يعني ما كيسهلش في فاش يمشي، كيسهلش هذيك الكوندويت كيولي كيلقى مشكل. دونك هما كدير واحد ان ايتيد هنايا. كل برودوي وليتي ديالو كدير على حساب ديال لي زيليمون اللي غادي لو غايو ولي زيليمون اللي غاديرو. باغ اكزومبل كتكون بوسي، يقدر يكون لافابور، يقدر يكون بزاف د الحوايج. كنتمنى هاد الفيديو فاتكم فيه اللي درناه كود سيلندريك تاساج اون كالكيل اللي عطينا فيه لا ميثود تقريبا شحال. دونك اللي ما فهمش شي حاجه كيما كنقول ديما كنقول اللي ما فهمش شي حاجه لي ميساج ولي كومونطير في الفيديو
وراه نحاول نجاوب في عقبات الشهر. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.